نهار دخلت للجيش كنت مازال شاب صغير والقلب عامر وطنية. كنت كنشوف العالم بحال شي فيلم فيه الأبطال اللي كيدافعوا على بلادهم وكيحميو الناس ديالهم. نهار عطيت القسم قدام العلم حسيت براسي مسؤول. قلت مع راسي هادي بلادي وهادو أهلي وأنا غادي نحميهم حتى لآخر نفس. اللبسة العسكرية كانت كتعطيني إحساس بالقوة، ولكن ما كنتش عارف شنو كيتسناني. كنت كنشوف كبار العساكر كيعاودوا الحكايات ديالهم على المعارك، وكنقول أنا غادي نكون بحالهم، غادي نرجع لبلادي مرفوع الراس. النهار اللي جونا الأوامر باش نمشيو للجبهة كان بحال شي حلم غريب. خديت سلاحي وشديت بلاصتي في القافلة اللي غادية لساحة الحرب. الطريق كانت طويلة، كل واحد فينا ساكت وكلنا كنخمو في المصير ديالنا. وصلنا وبدا كل شي كيتبدل. الأرض اللي كانت كنشوفها في الأفلام ولات قدامي حقيقية. الخوف بدا كيدخل لقلبي، ولكن كنا خاصنا نكونوا رجال. كنت كنقول مع راسي هذا واجب وماشي أي واحد يقدر عليه. فأول معركة لينا شفت الموت قدامي. الميدان كان عامر بالدخان والقرطاس كيمر من حدا ودني. واحد العسكري كان حدايا كيضحك معايا البارح، ولكن اليوم طاح قدامي ودمه كيسيل على التراب. حسيت براسي ضعيف، بغيت نغوت، بغيت نبكي، ولكن كتمت كلشي. قلت مع راسي ماشي وقت الحزن، خاصني نبقى واقف حيت كاين اللي محتاجني. ولكن ديك الصورة ديال صاحبي وهي كتمشي ما عمرها غادا تخرج من بالي. الحرب ما كانت غير قرطاس ودخان، كانت دروس قاسية على الحب والتضحية. شحال من مرة كنت كنجلس في وسط الليل وكنشوف السماء كلها نجوم، وكنفكر في الوالدة اللي كتصلي ليا باش نرجع سالم، وكنفكر في الأرض اللي كبرت فيها. الوطن ماشي غير كلمة، الوطن هو الناس اللي كتحميهم، هو الأرض اللي كتعطيك الحياة. كنت كنحارب ماشي غير باش نحمي التراب، ولكن باش نحمي الأحلام ديال الصغار والضحكة ديال الأمهات والسلام اللي كنا كنبغيوه. في واحد المعركة كبيرة كنا محاصرين والوضع كان صعيب، القرطاس كان كيطير في كل جهة، وواحد من الجنود الصغار كان محاصر. مشيت باش نعاونه، واخا كنت كنعرف أنني كنغامر بحياتي. قدرت نخرجه، ولكن تأذيت في ديك اللحظة. ديك الضربة خلاتني طايح، ولكن عيني كانت كتشوف في العلم ديال بلادي كيترفرف بعيد. وقلت مع راسي ماشي مهم شنو يوقع ليا، مهم بلادي تبقى واقفة. من بعد سنوات ديال الحرب رجعنا لأرض الوطن. الناس كانوا كيصفقوا لينا، ولكن أنا كنت كنفكر غير في صحابي اللي ماتوا في المعارك. حسيت براسي بحال شي شجرة واقفة وسط غابة خالية. الحرب خلات فيا جروح، ماشي غير في الجسم ولكن حتى في القلب. كل ليلة كنحلم بالصوت ديالهم، بالضحكات ديالهم، وبالكلمات الأخيرة اللي قالوها. الوطن بقى آمن، ولكن الثمن كان غالي بزاف. اليوم وأنا كبير في السن كنكتب هاد المذكرات باش نوصل رسالة. الدفاع عن الوطن واجب عظيم، ولكن الحرب كتعلمك أن السلام هو أكبر انتصار. اللي كاين اليوم خاصو يعرف أن الأمان اللي كيعيشوا فيه جاب تضحيات الناس اللي عطات كلشي. ما تضيعوش هاد النعمة، وما تنساوش الرجال اللي مشاو باش يبقى الوطن واقف. الوطن هو الحياة، والحياة بلا وطن ما تسواش.